السلام عليكم متابعين والمتابعات الأوفياء، مرحبا بكم في فيديو جديد. تحت الطلب ديالكم جبنا لكم شقة اللي رائعة، وهاد المرة الإخوان والأخوات راه ماشي في الدار البيضاء، هاد الشقة كتواجد في مراكش. إذا هاد الفيديو الناس ديال مراكش مرحبا بكم، كملوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات والتفاصيل. وبالنسبة للثمن، قبل ما نبداو la vidéo ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا like الاخوان، وخلوا لنا الراي ديالكم في les commentaires. هاد الشقة كتواجد في مراكش، اقامه بن تومرت، الطابق الثالث بدون مصعد الاخوان. بالنسبة للشراجم ديالها فهم كيطلوا على الشارع. شقة كيف كتلاحظوا في la vidéo مصلوحة مزيان، اصلاحات اخر ما كاين الاخوان، الزليج. اذا اللي مهتم يتواصل معنا مرحبا بالجميع. بالنسبة للمساحة ديال هاد الشقة فهي 118 متر، اذا métrage اللي كبير ما شاء الله. الحي الاخوان رنقي، فين كتواجد هاد الشقة، ال calme، ما كاين لا صداع لا والو. الناس اللي ساكنين الاخوان الجيران حتى هما الله يعمرها دار. الناس اللي كيقلبوا على الهنا وراحة البال فهاد الشقة ليك. اذا كيف قلنا المساحة ديالها فهي 118 متر، وبالنسبة للثمن الاخوان فهو 90 مليون قابل للنقاش. اذا مرحبا بالجميع. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تخلي like، commentaire، وتابونا في القناة الا كنتي اول مرة كتشوف هاد القناة، ومرحبا بالجميع. خليكم تكملوا la vidéo حتى الاخر.